بابا منين طايح؟ وين رقية؟ ضربوها وقتلوها. اي يا ابويا. ضربوها على عيونها. اي عالم الرؤيا بالحلم، يعني حلمه شافت ابوها. اي شافت ابوها. شلون شافته؟ شافته شبقت ابوها ما شايفته. شبقته. اي شبقته. النوب سووا؟ قعدت من النوم ما لقت ابوها. ايش قام تسوي؟ قام تبكي. تبكي شو تقول لهم؟ اريد بابا. اريد بابا، اريد بابا، اريد بابا. اسمعهم يزيد اللعين. هذا يزيد لعيني. ايش قال لهم؟ قال لهم مدوا له راس ابوها. راس ابوها. اي شافته قالت انا ما اريد طعام، انا مو جوعانه، ما اريد اكل. قالت اريد والدي، اريد والدي الحسين. اي قالت له ابوي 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 ابويا تشاوين كل هاي الليالي، ابويا تشاوين كل هاي الليالي، الليالي ما ناشدت عني يا غالي، يا غالي انا بطولك ردت توقف قبالي، قبالي تالي راسي بطشت ترجع لتالي يا ابويا.